خواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة أرس التمرين. جميع صناع المحتوى وأصحاب القنوات وصلهم في هاد اليومين الأخيرين هاد الإيميل هذا اللي كيتحدث على الضرائب اللي غتفرض على أصحاب القنوات في اليوتيوب. وشحال من واحد ما فهمش شنو واقع وما فهمش دو كوا ساجيتي. اليوم إن شاء الله غادي نتكلموا على كيفاش غادي تخلص الضرائب على المشاهدات اللي كتجيك من أمريكا، وغادي نعمروا ان فورمولير اون لين. واخا انا عمرته في الكونت ادسنس ديالي، ولكن غنعاودوا نعمروه باش نشوفوا الخطوات عمليه بلا ما نحتاجوا للخبير المحاسب ولا الخبير القانوني ولا الخبير في الضرائب. بقاو معنا متشوفين، نتلاقاو من بعد هذا الفاصل هذا. اذا مرحبا بكم اخواني اخواتي في هذا الفيديو جديد اللي غنشرح لكم من خلاله ان شاء الله كيفاش نعمروا الاقرار الضريبي ديالنا مع اليوتيوب باش نضمنوا ان الارباح ديالنا ما تضيعش لنا بزاف. علاش؟ لان كما غنقراو في الفيديو ديال في الايميل ديال اليوتيوب، هو انه كيقول لك الا ما قررتيش الاقرار الضريبي ديالك من هنا الاخر ديال شهر 5 فغتولي تقطع لك 24% من الارباح ديالك اللي كتحصدهم من العالم كامل. يعني ماشي فقط المشاهدات اللي كتجيك من امريكا ولكن من العالم كامل. وهنا كما كتشوفوا هذا فوز انفورماسيون فيسكال اون تي فاليدي، هادو لي زانفورماسيون اللي عمرت انا تفاليدا، وهذا الايميل اللي جاني بانه تفاليدا. هذا ماشي الايميل اللي بغينا نقراو اول حاجه هذا الايميل اللي جا من جوجل باش نفهموه خطوه بخطوه. اذا كيقول لك جوجل: بونجور، nous souhaitons vous informer que Google sera tenu de déduire des taxes américaines sur les paiements versés aux créateurs situés en dehors des États-Unis. يعني راه جوجل غيولي يحيد لك الارباح ديال المشاهدات اللي كتجيك من امريكا او الارباح اللي كتجيك من امريكا في غضون هذه السنه هذه بوتونسيلمون من جوان 2021. مزيان. au cours des prochaines semaines، في هاد السيمانات اللي جايين، nous vous demandons de fournir vos informations fiscales dans AdSense. كنطلبوا منك باش تعطينا لي زانفورماسيون فيسكال ديالك اللي في الادسنس بيان سور، ماشي هنا ولا في اليوتيوب ستوديو ولكن في الادسنس. نو بورون انسي ديفينير لو مونطون كوريكت دي تاكس ديدوير لو كا ايشيون، زعما باش نقدروا بيان سور نحددوا. سمحوا لي انا كنترجم، ربما كاين بعض الناس اللي ما تيفهموش الفرنسيه بزاف، انا عارف بانكم نتوما كتفهموا بزاف. انا كنحاول نشرح للناس اللي ما تيفهموش الفرنسيه، وفي نفس الوقت باش نحاولوا نخلقوا واحد النقاش اللي نقدروا نتناقشوا في كومونتير بيان سور الا قلت شي معلومه غلط او لا ما واضحاش. الوغ نو بورون اتر تونو دابليكي اون ديدكسيون pouvant atteindre 24% total des revenus que vous avez générés à l'échelle mondiale. دابا هنا كيقول لك بانه غيبدا يحيد لك الاقرار الضريبي غادي يجيك على المشاهدات اللي كتجيك من امريكا، ولكن تيقول لك من هنا الاخر ديال شهر 5 الا ما درتيش هاد الاقرار الضريبي ديالك فغادي نوليو نحيدوا لك 24% من الارباح ديالك في العالم كامل. وهذا اللي كيخليك انك خصك ولا بدا دير الاقرار الضريبي. كوم بروسيدي دون لي بروشين سيمين vous recevrez un email vous invitant à renseigner vos informations fiscales dans AdSense. غيجيك واحد الايميل اخر اللي غيقول لك سير عمر في AdSense نيشان، الوغ كو في AdSense ديجا كاين هاد لوبسيون هادي ديجا طلعتها الميساج، ها الاقرار الضريبي ديالي عامر، ها هو ليطا ديالو ابروفي. ولكن انا غندير اونفوي ان نوفو فورمولير باش نوريكم كيفاش كنديروا هاد لي زانفورماسيون هادو. الوغ نرجعوا. كيقول لك اسيدي à travers 6 étapes et une série de questions, l'outil fiscal en ligne d'AdSense vous aidera à déterminer si vous êtes soumis à des taxes américaines. Pour en savoir plus sur ces changements et consulter la liste des informations fiscales à fournir. Rendez-vous dans son internet, bien sûr غتدخل تما غتقرا ما غتفهم والو، داكشي كيكون بطريقه ماشي تاليه. بوركوا سو شونجمون؟ كيقول لك بان على قبل الشابتر 3 من الكود ديال لي زامبو امريكان، جوجل خاصها تكون عندها لي زانفورماسيون فيسكال ديال كاع لي كرياتور مونيتيزون لور كونتوني سيتوي اون دور دي زيتازوني، لان امريكان اعتبرت بان بزاف ديال الضرائب كتضيع عليها مع لي كرياتور دو كونتوني اللي كاينين برا الولايات المتحده الامريكيه. Dans certains cas, Google doit également déduire des taxes lorsque les revenus des créateurs sont générés par les spectateurs situés aux États-Unis. كتقول لك بما ان المستهلك هو مستهلك امريكي فان الخدمه خصنا ناخذ عليها ولا بدا الضرائب. Nous allons prochainement actualiser nos conditions d'utilisation. كتقول انا غتزاد في ديك المعاهده اللي ما كنقراوهاش كاملين ديال لي conditions d'utilisation concernant les créateurs situés en dehors des États-Unis du point de vue fiscal américain. Vos revenus générés par YouTube seront en effet considérés comme des royalties, ou la royalties en anglais. Ces modifications peuvent avoir une incidence sur la taxation de vos revenus. Conformément à la législation des États-Unis, Google appliquera une retenue à la source. Quel sera l'impact sur mes revenus? Si vous avez renseigné vos informations fiscales
الا حطيتي لي زانفورماسيون فيسكال ديالك اون غوتوني على سورس امريكان بوغا اتر ابليكي ا فو ريفوني امريكان. يعني المشاهدات والارباح اللي كيجيوكم من الميريكان فغادي تنقص منهم بيان سور واحد القيمه ديال المشرع الامريكي اللي غادي يحددها، ولا يوتيوب اللي غادي يحددها من هنا لقدام، اللي بطبيعه الحال ما غتوصلش الى تحيدات لك 24% على المستوى العالمي. كاين بعض الناس اللي قال لك بان الا ما كانوش كيجيوك مشاهدات من امريكا، وبطبيعه الحال كاين كيفاش نعرفوا كيفاش شحال كيجيونا ديال المشاهدات من امريكا، فماشي مشكل هكذا الى اخره. فاذا كانت القناه ديالك ما كتجيبش مشاهدات من امريكا فما غتضرش بزاف بطبيعه الحال. سي فو نو فورنيسي با فوز انفورماسيون فيسكال، هما كيعاودوا ياكدوا عليها، نو بوغون ابليكي باغ ديفو لو طو دو روتوني سوفغارد بلوز élevé pour les personnes physiques اللي هو 24% او 24% دي توتال دي ريفوني جينيري على ليشيل مونديال. الا كانت القناه ديالك كتدخل 10000 درهم في الشهر فهم غيحيدوا لك 2400 درهم، الوغ كو الا كانت القناه ديالك كتدخل مثلا 500 درهم في المشاهد الامريكان، لان المحتوى اللي كدير انت ما كيشوفوهش ناس بزاف في امريكان، وما غنعتبروش ان الجاليه راه هي ناس بزاف في امريكان، فماكسيموم الا كتدخل 500 ولا 1000 درهم غتحيد لك منها واحد 200 ولا واحد 300 درهم، الوغ كو الا ما درتيش الاقرار الضريبي غتحيد لك حتى 2400 درهم على كل 10000 درهم. فشفت قنوات بزاف دو على هذا الموضوع هذا، وقالوا بان باقي الحال القناه ديال الاخ هشام هاشم، القناه ديال الجرنوسي، القناه ديال الرؤيا، ديال الريشه، بزاف القنوات دواو على هذا الاقرار الضريبي هذا، وقال لك بان باقي الحال سيفريك باقي الحال، ولكن هذا لا يمنع الانسان الا قدر من دابا يحيد عليه هذا المشكل يحيدو. واللي زوين هو ان كدير اونفوي انه فورمولا كتعاود تعمر من الاول. ارا ملي غتدخلوا الكونت ادسنس ديالكم غتلقاو هذا الميساج طالع عندكم، فيريفيي سي فو دوفي فورنير سي زانفورماسيون فيسكال سوبليمونتير، هنا جيري لي زانفورماسيون فيسكال. الا كليكيتي عليها كتجي لهاد الصفحه نيت، هاد الصفحه ملي كتجي لها ما كتكونش بحال هكا، كتكون فيها دخل هنا كتقول ليه، هنا غنقول ليه اون رومبليغ ان نوفو فورمولير، نتوما ما يطلعش لكم بحال هكا، نتوما غيطلع لكم بوطون نيشان في فورنير فو زانفورماسيون فيسكال. الا قلت لي رومبليغ ان نوفو فورمولير الاخر كيمشي، فبطبيعه الحال هنا غادي ندخل بلي زانفورماسيون اللي داخل بهم في الادسنس. داكوغ، فهنا كتقول لي اول حاجه تبعوا معايا مزيان وركزوا معايا، كنتمنى الفيديو ما يكونش طويل، كنحاول نزرب في الكلام باش ما نطولش عليكم الفيديو بزاف. اول حاجه كتقول لي الا كنتي بارتيكولي راك بارتيكولي، كنتي داخل اليوتيوب بسميه شركه اولا كتسلم الارباح ديالك بسميه شركه، فكدير بيرسون لا نون بيرسونيل ولا اونتيتي. الوغ هنا كنديروا بارتيكولي، وبطبيعه الحال هادشي الا كان عندك القناه بالانجليزيه او بالعربيه او باي لغه اخرى فغيطلع لك نفس المراحل ولكن بلغه اخرى مختلفه بطبيعه الحال. الوغ سويفون، هنا كيقول لك واش انت ساكن في الولايات المتحده الامريكيه، الا كنتي ساكن راه غتقول لي وي، كنتي ما ساكنش في امريكان كتقول لي لا، بطبيعه الحال سهله. هنا كيقول لك سيليكسيوني لو فورمولير فيسكال اللي بغيتي، كاين جوج، كاين واحد سو فورمولير اي جينيرالمون اوتيليزي بار لي بارتيكولي نون امريكان اللي هما بحال دابا الحاله ديالي انا، انسي كو بور بريتوندر دي افونتاج بريفي بار اون كونفونسيون. وكاين الثاني اللي فيه سو فورمولير اي جينيرالمون اوتيليزي بار لي زونتيتي فيسكال ou les particuliers non américains qui perçoivent des revenus liés à des opérations commerciales américaines، يعني الناس اللي تيخدموا مع امريكان. فالحاله ديالي انا هنا كيقول لك بانك تقدر تستافد من واحد التخفيض ضريبي الا كانت الدوله ديالك دايره معاهده ضريبيه مع الولايات المتحده الامريكيه، والمعلومه فالمغرب عنده معاهده ضريبيه، وممكن ان هذاك لو طو ديال المداخل اللي غتجيك من امريكان ينزل حتى ل 15 وحتى ل 10%. الوغ غنعمروا هذه، غنديروا رومبليغ لو فورمولير. الوغ كيجيك السميه والكنيه، سميتي هي هذه، لا عندك نون كوميرسيال كديرو، انا ما عنديش. الباي دو سيتويانتي بيان سور غنديرو لو باي اللي انا منه اللي هو المغرب في هذه الحاله هذه بطبيعه الحال. داكور، هنا كدير نيميرو ديتونتيتي فيسكال اترونجي. كاين واحد الا كنتي مقاول ذاتي او لا كنتي شركه فكيكون عندك واحد تي اي ان اللي هو واحد الرقم الضريبي ديالك. حنا بطبيعه الحال ما عندناش في هذه الحاله ديال انني بارتيكولي، فانا غندير سويفون وغندوزو للمرحله الثانيه. المرحله الثانيه كنديروا فيها لادريسه، ملي كنعمروا لادريسه ديالنا بطبيعه الحال. انا غندير لادريسه ديالي هنا لان فايت عمرت فيها، هو عاقل لي زانفورماسيون ديالي كاملين، وسمحوا لي غادي نخبيهم شويه. الوغ هنا كدير ادريس بوستال ايدونتيك على ادريس ريزونس بيرو. الا ما عندكش بيرو وكنتي كتخدم من دارك والارباح كيجيوك حتى لدارك فغدير بان لادريس ديالك هي لادريس ديال الخدمه ديالك. وكنديروا سويفون بطبيعه الحال. هنا لا كونفونسيون فيسكال كيقول لك واش بريتونديفو ان طو دو روتوني ريدوي دون لا كادر دون كونفونسيون فيسكال. الا كنتي عارف الكونفونسيون فيسكال اللي دايره بلادك كتقول ليه وي، ما كنتيش كدير ليه نو، ولكن واخا دير ليه نو هو من بعد كيشوف الا كانت بلادك عندها كونفونسيون فهو كيابليكيها. هنا كدير وي ريزيدون دان بيي ايون كونكلوي تريتي افيك ستاسيون، يعني كتكون متاكد بان بلادك عندها معاهده. هنا الا درتي نو كتبقى مرتاح. كنديروا سويفون بطبيعه الحال. اذا هنا كندوزو للمرحله الاخيره، كيعطينا الفورمولير لي زانفورماسيون ديالنا بطبيعه الحال.
زانفورماسيون كاملين، وكيعطينا الفورمولير هنا على اليمين باش نتيليشارجيوه الا بغينا نتيليشارجيوه نشوفوه. فوالا دونك كيطلع الفورمولير على اساس منشور، يعني على اساس مطبوع كانه مطبوع ديال الدوله، فيه لي زانفورماسيون ديالنا كاملين بطبيعه الحال. فوالا دونك هنا كيقول لك كنأكد بانني المعلومات اللي درت صحيحه، كنديروها وكنديرو سويفون. بعد ذلك كيعطيك باش تدخل السيناتور ديالك الكترونيك اللي هي السميه والكنيه ديالك بطبيعه الحال. هادشي اللي درت انا في هذه اللحظه، وكيقول لك واش انا مول هذا الكونت هذا او لا. كنوب عليه يعني ولي الامر ديالو بحال دابا قنوات الاطفال وداكشي كامل، دوك شكون انت لو رول ديالك وداكشي كامل. الا كنتي انت مثلا ولي الامر ديال شي دري عنده قناه، او كنتي راجل شي مرا عندها قناه او شي حاجه، فغيكون تكون مضطر انك تصيفط معلومات اخرى اللي كتاكد هذا الشيء هذا بانك سينيتي لهذا السيد هذا او هذه السيده الاقرار الضريبي ديالو في بلاصتو. دونك انا غندير بانني انا مول الكونت، غندير اونفوي بطبيعه الحال. هنا كتقول لي، هو كيقول لك واش انت قناه ديجا خدات ارباح، استلمت ولا ما استلمتهمش. بطبيعه الحال انا غادي نقول ليه لا، لانني ما عمرني استلمت الارباح. فوالا وكندير اونفويي، والمهمه ديالنا سالات. اي فوالا المهمه ديالنا سالات. وعاود بان الفورمولير كما كان باين في الاول، وكما كتشوفوا راه ابروفي بلي زانفورماسيون ديالي. فانا كما كنقولوا حيدت عليا هذه المطرقه. الا كنتو تبعتوا الفيديو حتى لهاد اللحظه هذه، ما تنساوش تخلينا واحد اللايك، لان كاين بزاف الناس تيقلبوا على هذا النوع هذا من هاد الفيديوهات، فكل شيء دايخ مع هاد الضرائب ديال اليوتيوب هذه. الا خليتوا لايك غتساعدوا ناس اخرين انهم يكتشفوا هذا الفيديو هذا. الا كنتم مشتركين في القناه اشتركوا، مرحبا بكم في العائله اللي غادا كتكبر نهار بعد نهار. شكرا لمتابعتكم الفيديو حتى لهاد اللحظه هذه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.